السلام عليكم، معاكم إيمي لطفي. هتكلم معاكم النهاردة عن أهم 10 أعشاب مفيدة لمعظم مشاكل الجهاز التنفسي والهضمي والكحة والسعال والزكام. وقبل ما أكمل معاكم متنسوش لايك للفيديو. لو انتوا أول مرة تشوفوني انزلوا تحت دوسوا اشتراك أو سبسكرايب وفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد من القناة. ويلا بينا. هنجيب بولة كبيرة، هنحط فيها اول حاجة حبة البركة بحوالي 8 كيلو. حبة البركة دي مضادة للجراثيم والالتهابات، بتقوي كمان جهاز المناعة. في ناس بتطحنها وتحطها على عسل النحل وتاخدها على الريق، مفيدة جدا وبتخش كمان في دهانات كتير لآلام العظام. هنجيب بعد حاجة كده اليانسون. اليانسون في منه نوعين، في ينسون بلدي عادي، في حاجه اسمها ينسون نجمه. اللي متوفر تقدروا تجيبوه، بس الاحسن حاجه ينسون النجمه. انا جايبه حوالي ربع كيلو. اليانسون ده بيعزز من صحه الجهاز التنفسي ومشاكل الجهاز الهضمي والناس اللي عندها اضطرابات في النوم. بعد كده هنجيب ورق جوافه، نجيبه صحيح او متكسر بحوالي طن. ورق الجوافه ده مفيد جدا في علاج السعال ونزلات البرد، بيقوي جهاز المناعة وبيحسن كمان من الناس اللي عندها أرق في النوم. بعد كده هنجيب التليو، أنا جايبه بحوالي 50. تقدروا تجيبوه ب20 10 30 زي ما انتوا عايزين. ده من أغلى الأعشاب بعد فكرة، عشان متجيبوش طن أو ربع تتفاجئوا بالسعر. هاتوا على قد مقدرتكم 20 30. ده من أهم الأعشاب، عشان التليو ده هو مضاد للالتهابات وبيخلص الجسم من البلغم وبيهدي الكحة، وكمان مفيد جدا في نزلات البرد والرشح والزكام ومشاكل الصدر وعفونة المعدة، وبيطرد الغازات، ومفيد جدا للإسهال وبيمنع الغثيان، وليه فوائد تانية كتير لا تعد ولا تحصى. عشان كده ده من الأعشاب المهمة لازم تكون متواجدة في كل بيت، وهاتوها طبعا على حسب مقدرتكم زي ما انا قلتلكم. بعد كده هنجيب زهرة البابونج. زهرة البابونج دي هنجيب منها بحوالي 8 برضو. وزهرة البابونج دي مضاد حيوي طبيعي، بيزود المناعة، مفيد جدا للناس اللي عندها اضطرابات في النوم برضو والأرق. المشروب ده زهرة البابونج ده لما يجي يتشرب بالليل حلو جدا. الناس اللي مش بتعرف تنام بالليل من الكحة والبرد ده بيساعد الجسم ان هو ينام ويسترخى. بعد كده هنجيب الكراوية، جايبه بحوالي طن. الكراوية دي مفيدة جدا في معظم مشاكل الجهاز الهضمي، الغازات والإسهال والإمساك برضو والكحة وأمراض اللثة السنان. بعد كده هنجيب الزعتر. الزعتر جايبه منه حوالي ب5 جنيه كده تقريبا، مش اكتر من كده. الزعتر متجيبوش منه كميه كبيره عشان هو طعمه مر شويه، بس هو مفيد جدا. في زعتر بلدي وزعتر افرنجي، هاتوا البلدي، باكد عليكم هاتوا البلدي. بعد كده هنجيب الشمر. الشمر ده هنجيب منه طن. الشمر ده بيقوي المناعة وبيحسن من وظائف الدماغ وخسارة الوزن ومكافحة السرطان، حلو قوي. عايزة ارجع لكم تاني على الزعتر، حلو جدا وبأكد عليه، حلو في نزلات البرد والكحة، حلو قوي. بعد كده هنجيب حاجة اسمها ميليسا. الميليسا دي بتساعد على مشاكل حل مشاكل عملية الهضم والشعور بالغثيان والغازات، كمان بيطرد الغازات. بعد كده هنجيب العرقسوس العادي خالص، مش معمول عليه اي حاجة، حلو جدا. العرقسوس ده للكحة الجافة، انا في ناس كتير متعرفوش، اللي هو ممكن يتغلي ويتشرب كمشروب عادي، حلو جدا للكحة. بعد كده انا باكد عليكم، انا حتى من كل حاجة طن ما عدا الزعتر حتى منه بحوالي 5 جنيه، واليانسون حطيت منه ربع، والتليو حطيت منه بحوالي 50. اخر حاجة هجيب حاجة زر الورد. زر الورد ده ريحته جميلة جدا فوق ما تتخيلوا. ده بحطه على المشروب بيحسن من طعمه الناس اللي بتستحملش طعم الحاجة. وزر الورد ده مضاد للأكسدة، بيخفف من السكر من الدم، وبيساعد جدا على تفتيت الناس اللي عندها حصوات، وحلو جدا بيحسن
من طعم المشروب، بيخلي ريحة المشروب تحفة. الناس اللي عشان مش تقدر تشرب اعشاب، حط عليه شوية زبيب ورد، اي نوع من الاعشاب، وانا اقلبها كويس. عايزين نخلط الاعشاب دي كويس جدا. ها، انا سبت الاسبانج بعمل بايديا، انا عايزه كل الاعشاب دي تندمج مع بعضيها. تكلفه الاعشاب دي كلها وصلت حوالي معايا الى 140 جنيه. بس الاعشاب دي هتكفيكي كميه طول الشتاء، طوال فصل الشتاء، ممكن تقعد اكتر كمان. كل يوم هتشربي كوبايه او كوبايتين في اليوم، هتشوفي النتيجه فعلا كوقايه. لكن الناس اللي عندها كحه وكده تقدروا تزودوا 3 4 كوبايات في اليوم عادي. انا هقلبها كويس عشان المكونات تندمج مع بعضيها. انا باكد عليكم اهو، كل حاجه جبت منها تمن ما عدا الزعتر، جبت منه ب5 جنيه بس. البرطمان فاضي هبدا اعبيه، او في اي برطمان فاضي عندك، برطمان بلاستيك عشان بس ما يتكسرش، تحطيه على الرخامه قدامك على طول تشربي من البرطمان ده بصراحه مش الاعشاب دي تعتبر كنز، اللي هي فعلا هتساعد في معظم مشاكل الجهاز الهضمي التنفسي. مليته هتحطيه قدامك تقدر تشربي منه على طول. بعد كده بقية الحاجات ممكن نخزنها في كيس عادي، اي كيس تلاجة اهو. كمية تانية عملت معايا كمية جميلة جدا وتكلفتها مش غالية زي ما انتوا شايفين. تقدر تشربي منها 3 4 مرات في اليوم. بعد كده في ناس الاعشاب دي بتعملها بطريقتين، طريقة اللي هي تغلي المية بعد كده تحطي فيها قلب الاعشاب وتاخد الاعشاب غلوتين. اول حاجه الاعشاب دي هحطها غسلتها بالميه الجاريه، لازم الاعشاب تتغسل كويس زي ما انتوا الالوان تحفه، الوان الاعشاب كلها مع بعض حاجات طبيعيه جدا ملهاش اي اضرار. واحط عليها الميه السخنه عادي. دي الطريقه اللي انا بستخدمها. في طريقه تانية انا قلتها، في ناس بتغلي الميه وتحط في قلبها الاعشاب وتاخد غلوتين، دي طريقه صح ودي طريقه تانية، بس اهم حاجه باكد عليكم لازم الاعشاب تتغسل. وهنسيب الاعشاب دي لمده 5 دقايق كده لغايه ما تهدى. شلتها اهي، اديتني اللون بتاعها خلاص كده، انا خدت الفايده بتاعتها. وهبدا احليها بعد كده بالعسل النحل. في ناس هتحليها بسكر حسب الذوق، بس الافضل عسل النحل. عسل النحل مضاد للالتهابات والجراثيم وبيزود جهاز المناعه، حلو جدا. ومينفعش عسل النحل يتحط على المشروب وهو سخن مولع، لا خلاص المشروب جاهز اللي هو هيتشرب نبدا نحليه بعسل النحل. ونفس المعلومة برضو تنطبق على عصير الليمون. في ناس بتحطه على الاعشاب عصير ليمون ما يتحطش الا بعد الحاجة السخنة ما تهدى، عشان ما يفقدش القيمة الغذائية بتاعته. العسل النحل والليمون، الناس بتشرب مثلا شاي بليمون وتحط ليمون مثلا عليه، لا الليمون والعسل النحل بيتحط في الاخر خالص بعد الحاجة السخنة ما تهدى. باكد عليكم هنبدأ نقلب كويس اهو. طبعا الكمية على حسب الذوق. مش قادره اقول لكم الريحه تحفه، ريحه الاعشاب وزير الورد عامله ريحه حلوه جدا، والمشروب ده مفيد جدا ليكوا. مش تنسوني بدعوه حلوه واشتراك في القناه لو انتوا اول مره تشوفوني، ومتنسوش لايك للفيديو عشان الفيديو يترفع وناس كتير يستفادوا. لو لكم اي اسئله او حاجه تقدروا تسيبولي في التعليقات تحت، هرد عليكم على طول. والسلام عليكم.